واتكلمنا ان البي كيو ار فيها variable لازم تبقى موجودة فيها، وبدأنا نعرف ايه هو البي نمبر وايه هو الاف نمبر، وعلى اي اساس تم التصنيف الخاص بالبي نمبر والاف نمبر وكذلك الاي نمبر. وتابعنا مع بعض بي كيو ار موجودة، وبدأنا نشرح عليها شوية حاجات كده. فاحنا مثلا دلوقتي خلاص في المصنع عملنا البي كيو ار، محتاجين بقى نعمل الدبليو بي اس. هو اولا اختصار البي كيو ار ده اختصار لايه؟ اختصار لبروسيجر كواليفيكيشن ريكورد. طب والدبليو بي اس؟ هو ويلدنج. بس معلش يا هندسة، هو التسجيل شغال؟ التسجيل شغال. اه. بعد كده الدبليو بي اس هي اختصار ل ويلدنج بروسيجر سبيسيفيكيشن. والدبليو بي اس هي عبارة عن ورقة محتوياتها عبارة عن essential variable و non essential variable. يعني ايه essential variable؟ يعني متغيرات لو متغيرات يعني. حصل اي تغيير فيها هضطر ان انا اعمل بي كيو ار جديد، هاخد عينة جديدة والحمها واوديها الاختبار، يتعمل لها شد وبنت. لو نجحت هتبقى دي بي كيو ار جديد، اعمل منها دبليو بي اس جديد. طب ايه النون اسينشال فاريبل؟ هي هندسة متغيرات لو حصل هندسة فيها. ايوه. ممكن لو حد بس فتح المايك يقفله ما عدا انت بس. عشان في صدى صوت صح؟ ايوه بالظبط كده. انا سامع برضو صدى الصوت. حد فتح المايك يا جماعه؟ الصوت كده واضح؟ برضو لسه في حد بيتكلم. واضح يا باشمهندس. قاسم يا فندم طيب فتح ممكن فتح تقفل المايك يا استاذ قاسم؟ ممكن الكل يقفل المايك؟ كده الصوت تمام. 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 تمام يا هندسة. تمام زي الفل زي الفل يا رجاله. نرجع لموضوعنا. النون اسينشال فاريبل هي حاجات لو حصل فيها اي تغيير مش مضطر ان انا اعمل بي كيو ار جديد. ومعنى كلمة مش مضطر ان انا اعمل بي كيو ار جديد مش معنى كده ان هي مش مهمة، لان في ناس بيحصل عندها خلط ما بين احتياج ان انا اعمل بي كيو ار وان الفاريبل ده مهم. يعني الجوينت ديزاين يا جماعة مهمة جدا، مهمة جدا جدا جدا، وهي نون اسينشال فاريبل. الشير فصل يا هندسة. حاضر. كده الشير تمام. الشير تمام. اوكي. الصورة اللي قدامنا دي لو انا عندي ويلد جوينت، عشان اسهل على نفسي كمهندس محتاج ارتب الافكار في دماغي. هو انا اي عملية لحام في الدنيا بتبقى محتاجة ايه؟ محتاجة حاجة تتلحم اللي هو البيز ميتال، ومحتاجة سلكة نلحم بيها، ادي حاجة تتلحم. محتاج سلكة يتلحم بيها،
ومحتاج بوزيشن. في فاريبل كتير تانية مهمة، بس على الاقل دي المين فاريبل بتاعتي اللي انا هفكر فيها. طب نمسك البيز ميتال دي، انا محتاج ايه فيها بالظبط؟ محتاج اشوف التي، والتي الكابيتال دي اختصار للسكنس، لان هنشوف كمان شويه تي سمول. التي كابيتال دي اختصار للسكنس اوف بيز ميتال. محتاج اعرف البي نمبر بتاعها كام. محتاج اهتم قوي بالتي سمول دي. التي سمول دي اسمها تي ديبوزيت، والتي دي على الرغم ان محدش بياخد باله منها عشان هي سمول صغيره كده، الا انها نينجا بتعمل مشاكل كتير قوي. خلصنا من البيز ميتال وعملناه وظبطنا وبصينا على التلاتة فاريبل المهمين قوي اللي فيه. هخش على الفيلر ميتال. محتاج اعرف الاف نمبر، محتاج اعرف الاي نمبر، وبرضه محتاج اعرف التي ديبوزيت، بس هي مش موجوده هنا. واخيرا محتاج اعرف البوزيشن. هو انا هلحم 1 جي ولا 2 جي ولا 3 جي ولا 4 ولا 5 ولا ايه بالظبط؟ انا يا جماعه الحقيقه شفت ناس كاتبه في الشهادات بتاعتها ان هي لحمت بايب 3 جي، وده طبعا لا موجود لا في كتاب ولا سنة. ومحتاج اعرف البروجريشن بتاعي، هل انا شغال اب داون، اب داون، شغال ايه بالظبط؟ فدي كلها قبل ما اعمل اي حاجة افكار لازم تبقى موجودة في دماغي، وحاجات بيزك اساسية لازم ابقى حاططها في دماغي قبل ما افتح الكود، وقبل ما اشوف اللوح، وقبل ما ابص على الدبليو بي اس. انا دوري كانسبكتور ان انا اعمل ريفيو للدبليو بي اس، هراجع عليه. انما المفروض اللي بيعمل الدبليو بي اس والبي كيو ارات ده الويلدنج انجينير. فانا الحاجات ديت هي اللي هتأهلني ان انا اقدر اراجع الدبليو بي اس بتاعتي. في بقى هنا قبل برضو ما نبدأ في في المحتوى بتاعنا، سؤال صغير عايز اسأله. هو انا لو جالي مشروع، والمشروع ده طبعا محتاج يتلحم، هعمل الدبليو بي اس الاول وبعدين اشوف اللوح، ولا اشوف اللوح وبعدين اعمل الدبليو بي اس؟ حد كده ممكن يجاوب؟ ماشي، اي حد يجاوب. لازم ابص على اللوحه. لازم ابص على اللوحه الاول. اكيد طبعا. طب تعالوا بقى نبصوا مع بعض على اللوح دي، مراجعة المخططات وحد اولا. وحد يقول لي، واحد ومعرفة كده هختار. معادن باز ميتال. اي حد يجاوب، مش هختار حد، اي حد يجاوب. عندي لوحة اهيت، وعندي دبليو بي اس اهي تحت. انا قاطع جزء من دبليو بي اس. عايز اسأل، هل الدبليو بي اس دي تنفع للوحة دي ولا لا؟ انت مهندس، ومهندس البرودكشن او الانتاج او زميلك او مديرك او اي حد قال لك يلا هندسة حضر لنا الورق بتاع المشروع، فكان من ضمن الورق الدبليو بي اس اللي موجودة قدام حضراتنا. انت كانسبكتور او كويلدنج انجينير، هتقبل الدبليو بي اس دي للوحة دي ولا لا؟ عايز حد يجاوب. هل هي واضحة اولا؟ مش واضحة أستاذ. مش واضحة كده؟ طيب الدبليو بي اس واضحة؟ اه تمام كده، الماتيريال سبيكس بدأت تظهر والثيكنس. طيب حد يقول لي ثيكنس الماتيريال رينج سبيكس كام؟ اس 275 جي او حلو ستيل قوي. 44 اكوردنج. حد يقول لي السيكنس كواليفايد رينج كام؟ الرينج
thickness qualified range من 3 اكبر من 3 واقل من 12، اقل من او يساوي 12. حفظت انت كده ايه الماتيريال والتخانة صح؟ تمام. تعال نطلع بقى على اللوحة نتفرج على اللوحة دي شوية. اول حاجة اللي تهمني في اللوحة كانسبكتور طالما بدور على الدبليو بي اس هي الليجند دي، ما يشغلنيش اللوحة بتقول ايه، انا افتح الجدول ده وابص فيه. قول لي بقى كده هندسة تنفع الدبليو بي اس دي ولا لا؟ كماتيريال خلاص كده الدبليو بي اس يعني يشتغل معايا. حلو. بص على الثيكنس بقى. ايوه. لا، في بليت 20 مللي، في تخانات 15 مللي، دي مش هينفع ان انا 15 الحم بيها. و20 مللي. بالظبط. في والاتش 15 اي و20 برضه مللي هلاقي فلانشات برضه اتقل من 12 مللي. بالظبط. فاذا انت لو انت بتراجع المشروع لقيت اللوحه دي كانت كاوديتور دلوقتي جاي عليا انا كمقاول غلبان، ولقيتني بسلمك الدبليو بي اس دي واقول لك خد يا هندسه دي اللي احنا شغالين بيها، هتقول عليا ايه؟ خلاص ما تقولش حاجه. مش كواليفايد، يعني مش كواليفايد. الله ينور عليك. يعني انت هتقول لي هندسه انت حتى ما بصيتش فيه. هي دي بس كانت نقطه كنت عايز اتكلم فيها وتبقى نقطه اساسيه للناس وهي بتشتغل. استأذنك يا هندسة باين دبليو بي اس تاني. حاضر هرجع تاني. اهي ظاهره كده. ظاهره كده يا جماعه. وممكن شكل الجوينت برضو. شكل الجوينت اهو. بما اننا بقى في شكل الجوينت هنا عايز اسال سؤال تاني يا جماعه، ينفع؟ عايز حد بقى يفتح المايك دلوقتي عشان اتكلم انا وهو. كلنا معاك. انا نعرف بلي اول جروف ويلد كان يفيد اول فيلات ويلد. حلو. انا بقى عايز اسال سؤال. انا عندي دلوقتي 4 اشكال للجوينت كونفيجريشن. لو انا شغال تحت في في الورشه في الموقع وعندي جنطه دبل في، ينفع الحمها بالدبليو بي اس دي ولا لا؟ واحد يجاوب بقى. لا ما ينفعش. ليه مش الجوينت ديزاين نون اسينشال فاريبل؟ معلش يا هندسة الجوينتس مش باين غير اللي على اليمين بس. طيب ثانيه واحده كده، ده باين؟ باين كده؟ لا برضه للأسف. زوم اكتر يا استاذ. أنا لو زومت هنخرج بره الصوره. طيب انا ممكن اقول لك ايه الاربعه جوينت ديزاين اللي موجودين. عندي واحده فيلت باينه. اها باين الفيلت الوحيد اللي باين. حاضر هبين لك التانيين. دي باينه. الجوينت دي لا مش باين الا شويه اسهم بس يا هندسه. طيب دي عامه دبل بيفل. ده تمام. وعندي واحده سنجل تمام. بيفل وعندي واحده سنجل في. معلش ايه البيفل ده؟ ايه البيفل ده؟ معلش يا هندسه رد انا بالبلدي كده. اه البيفل ده يا باشمهندس بيكون ناحيه عدله وناحيه فيها شنفريه باللغه الصناعيه كده، ناحيه 90 وناحيه بتبقى 47 ونص او 37 ونص. مشنطره. الشنفريه هندسه برضو ايه اللي هو شطف، يعني شطفت في الماسوره. هو الحقيقه الحاجات دي خاصه بالويلدنج سيمبل قوي، فاحنا ممكن يعني هنتكلم فيها مثلا. ابعت لكم دلوقتي البي دي اف على الواتس لما اخلص واشرحها لك. حاضر هندسه. عايز حد برضه يجاوبني. هو هنا مفيش في الجوينت دي دبل في، ينفع نعمل واحده دبل في؟ عايز حد بس يجاوب، بس يعلي صوته بعد اذنكم. حسب المتغيرات بنفع.
لا انا مش حاسب، انا عندي دبليو بي اس موجوده قدامي اهي، دبليو بي اس رقم 101 اهي، اهي هي دي. نعم. فيها 4 اشكال من الجوينت ديزاين، ما فيهاش الدبل في، وانا موجود عندي تحت في الموقع او في الورشه جونتا دبل في. هل ينفع الحمها بالدبليو بي اس دي ولا لا؟ نعمل ريفيجن 2 ونلحمها بالدبليو بي اس. بدبليو بي اس لازم برضو جديده. تضيف الجوينت، لازم برضو تضيف الويلد جوينت فيه. شوف اذا طيب حلو لازم قوي، تضيف لازم الديزاين. اضيف. بالظبط كده. لا ينفع. لا ينفع. يبقى مش عشان هي نون اسينشال فاريبل اقول لك خلاص يا باشا الحم اي حاجه، لا. اي كلمه في الدبليو بي اس انت ملتزم بيها كويلدر وكانسبكتور، سواء اسينشال فاريبل ولا نون اسينشال فاريبل دي مش بتاعتك بقى، طالما حاجه موجوده في الورقه لازم تطبق. بما اننا لسه سامحني موجودين في استاذ. نفس الورقه، عايز اسال كمان سؤال صغير، اخر سؤال وهنخش بقى استاذ ايه للموضوع بتاعنا. ممكن سؤال استاذ؟ اتفضل. مي كي تكون عندنا الباب لينك تاعنا دبل في، البوزيشن تاع التلحيم راح تتغير، راح يكون كاين التلحيم من الداخل ومن الخارج ولا كيفاش؟ اه هلحم من الداخل ومن يعني الخارج راح، فعلا. يعني الدبليو بي اس راح تتبدل، ايه دبليو بي اس تتبدل، راح تتبدل. بالظبط هتتغير، هنعمل ريفيجن جديد، هنعمل ريفيجن جديد ونضيف اللي اه احنا عايزينه. شكرا. هو تعديل بسيط بس يا هندسه، هو بس عشان ما يختلطش عليه الامر في حته من الداخل دي. ما ينفعش الدبل في يبقى من ناحيه مقفوله وناحيه مفتوحه، لازم الاثنين يكون ليهم اكسس للويلدنج. ما انا ممكن يعني ما افتح ينفعش بالحجر. تكون حاجه مقفوله. انت لا بتتكلم هو ممكن الجوينت يكون نفسها، فهمتك، ايوه. ايوه بالظبط، صح مظبوط، عشان ايوه. بس ما يختلطش عليه الامر. ايوه لا هي بتتعمل في جوينت معين لما يبقى ليك اكسسبيليتي ليها، زي التنكات والفيزل وكده، يعني حاجه واسعه تعرف تخش منها تعمل اللي انت عايزه. صح صح. بالظبط، الله ينور يا هندسه. السؤال بقى الاخير، شايفين الماتيريال سبيكس دي يا جماعه؟ اللي هي اس 275 جي ار، في جنبها كده قوسين اس تي 44، اللي هو ستيل 44. تمام. حد عارفين ايه الستيل 44 ده؟ هو ده يعني كود هو وده كود. الجريد بتاعه الستيل 44 ده كود ايه بقى؟ الراجل اللي قال كود وكود ده. كود المصري باين. كود المصري الاي باين. ان لا ال الاي ان 44 ده كود ايه؟ الاي ان تقريبا هندسه. لا ال 44 ده الماني دن. تقريبا. ايوه ده دن الماني. الالماني. اه دين. وللمعلومه هو اتلغى، ايزو. اتلغى فما بقاش موجود، لكن معرفش ايه الحقيقه اصرارنا ان احنا نستخدمه برضه. الاس 275 ده جي ار، ده الاوروبي، ده الاي ان. فيعني ان شاء الله اللي فيه مننا ربنا هيكرمه ان شاء الله يعني، ويشتغل في شركات نظيفه وراقيه، يهتم قوي بالحته دي، فما يعملش الغلطه اللي احنا عاملينها دي، ما يكتب لناش اس 275 وجنبها ستيل 44، لان ده اتلغى. ما ينفعش حد اسمه محمد وراح اسجله في البطاقه حمو، اقول اصل ده اسم شهرته. محمد يبقى اسمه محمد، حمو ده في البيت هناك بينا وبين بعض نسموه حمو. فالنقطة دي مهمة جدا جدا جدا. الدن كان الكود 17100 هو اللي بيوصف التوصيف ده، وده اتلغى، فمحدش يعمل الحركة دي. تمام؟ تمام. تمام. نخش بقى في موضوعنا النهارده. هو انا جات لي بي كيو ار فيها الاكشوال فاليو. يعني ايه الاكشوال فاليو؟ يعني لو انا شغال على سيكنس 20 ملي، فما ينفعش اكتبها في البي كيو ار بتاعتي ان انا كنت شغال على 25 ملي. لو الراجل اللي كان بيلحم ده اسمه محمد، ما ينفعش اكتب ان اللحم ده اسمه عماد. فالازمه مشكورا قال لك هات لي بقى الاكشوال فاليو اللي موجوده دي في البي كيو ار، اعمل لي منها رينج. يعني ايه يا عم؟ قال لك يعني انا جدعانه مني ليك
هقول لك اي تخانة تلحمها هديك ليها حد اقصى وحد ادنى على حسب التخانة اللي انت لحمتها. يعني مثلا لو انت لحمت تخانة 15 ملي، الأزمة قالك بص عشان انت حبيبي انا هخليك تقدر تلحم اي حاجة من اول 30 ملي لحد 5 ملي. طب والله كتر خيرك. فين بقى الكلام ده في أزمي؟ وازاي ادور على ايه واعرفه واجيبه منين؟ ده اللي ان شاء الله هنعرفه مع بعض. اولا الكود الازمي، لو احنا جينا بصينا هنا على الشمال، السكرين كده شغاله يا جماعه؟ شغال. شغاله شغال. زي الفل، شكرا. الازمي تعالوا كده اهو، ادي اهوت الازمي. ده طبعا الاديشن الاخير اللي هو 2025. للمعلومه برضو الازمي بيحصل له تحديث كل سنتين، يعني هتلاقي اصدار 2025 2023 2021 2019 كل سنتين بينزل اديشن، بينزل حاجات جديدة، اضافات بسيطة مش بعد حاجات اذنك ميجور. بعد بعد اذنك استاذ، ممكن تخلي لنا نسخة في الواتس على بعتلكوا نسخة في الواتس، موجود نسخة في الواتس. شكرا. العفو. شكرا. فكل سنتين بينزل اديشن. بينزل الاديشن امتى؟ في شهر 6، يجبرك تطبقه في شهر 12، بيديك 6 شهور سماح. يعني 2025 ده نزل من 3 شهور او من 5 شهور تقريبا، شهر 6 او من 5 شهور. الست شهور دول سماح ليك ان انت تظبط امورك وتخش على الازم الجديد تشوف ايه المتطلبات بتاعته. طيب الازم ده بقى بيتكون من ايه؟ ده خاص بالويلدنج، خاص بالبريزنج، خاص بالسولدرينج. احنا اللي يهمنا فيه الويلدنج. تمام. سامحني استاذ، اتفضل. في الإصدارات القادمة من 2017 كان ذاكر الأزمي أنه غير مسؤول على سلامة الشغل بعد البي كيو آر. في كل الإصدارات الجديدة هذه العبارات نحات، ما ولاتش كاينة، ما بقاتش كاينة في العبارة، في الفقرة كيو جي 101 نحات العبارة هذيك ما بقاتش. كل الاكواد عامة خدها قاعدة عامة بتقول لك انا غير مسؤولة. هو الكود ده يا يعني جماعة هي كانت كاينة حرفيا، هي حرفيا كانت كاينة الفقرة هذيك في 2019 هذيك الفقرة خلاص ما بقاتش كاينة. مم. هو في العموم خدها قاعدة ليك عامة. اي كود بيقول لك انا غير مسؤول عن اي حاجة تحصل لك. انت حر تشتغل بالكود ده او ما تشتغلش بيه. الكود ده جايد لاين ليك انت ان انت تمشي عليه، انما في الاخر لو حصل مصيبة انت اللي هتشيلها. فلذلك برضو دايما تحكم عقلك، يعني تشوف الكود وتتناقش مع حالك وتشوف إيه اللي انت ناوي تعمله. لان المصيبة لو حصلت لا قدر الله فهي هتلبسك انت، مش هتروح لحد، حتى لو انت مطبق كل اللي في الكود بالحرف. فهو الحقيقة مش ازم 9 بس، اي كود كده لازم في الانترودكشن بتاعته يقول لك الجملة دي، انا غير مسؤول عن اي حاجة. استاذ اسمح لي نسقسيك معليش. اتفضل. صار لي مشكل هكا في الانتربريتيشن. درت انتربريتاسيون ما قبلتش 50 فيلم ما قبلتهمش، ومن بعد جا واحد قبلهم ورايا. انا هزيت حوايج اون كونسيديراسيون، هزيت الكاليتي تاع السواق تاع اللحامين في حد ذاتهم، ظروف الشغل، و والبايب ديستنيشن هو محطوط في بلاصه فيها الفيبراسيون، فيها فيبراسيون كثير، ما باليش تفهم عليا ولا لا. لا انا وفيه الحقيقة فيبراسيون كبيره وبريسيون كبيره. مش فاهم اي حاجة للاسف. معليش كاش واحد زيري معليش فاهم في ممكن بلاصتي. لو انت تكتب رانا عربي معك، كويس اكتب رانا عربي. معك، رانا معك جيري وحاجة فاهمة. معليش انا ما فهمش عليا، انا باسكو صح صار لي مشكل في الخدمه هكا. أنا مولف نخدم مع المصريين عن نخبروا، طيب قول لي احنا احكي لنا ممكن وش كاين نكمل طيب، ونخرجوا. وبعدين لو في حاجة هنتكلم فيها في اخر المحاضرة. معليش ماشي. اوكي. ماشي. اللي يهمنا هنا
هو باهي. البارت الخاص بالكيو دبليو. كلمة كيو دبليو هي اختصار كواليفيكيشن ويلدنج. والفقرة دي متقسمة لأربعة ارتكلز أو 5 كمان. ارتكل خاص بالجنرال ريكويرمنتس سميناه ارتكل 1. وارتكل 1 ده تلاحظ دايما بيبدأ برقم 100. فأي فقرة تسمع عنها كيو دبليو 103 120 150 180 اعرف ان هي بتتكلم على الجنرال ريكويرمنتس اللي موجودة في ارتكل 1. عرفت كل ده بس عشان انت قلت رقم 100. كلمة 100 بتعرفني ان انا في ارتكل 1 اللي خاص بالجنرال ريكويرمنتس. طب الارتكل التاني ده بتاع ايه؟ الارتكل التاني ده بتاع الويلدنج بروسيجر كواليفيكيشن، وبيبدأ برقم كام؟ 200. يعني انا لو قلت لك الفقرة 200 بس، فانت عرفت ان هي في ارتكل 2 الخاصة بالويلدنج بروسيجر كواليفيكيشن. الفقرة التالتة بتاعتنا او الارتكل التالت بتاعنا بيبدأ كالعادة ب 300، نفس القاعدة، وبيتكلم على الويلدنج بيرفورمانس كواليفيكيشن، تأهيل اللحامين. واخر حاجة تهمنا هي الويلدنج داتا. اخر ارتكل معانا يهمنا برضو بيبدأ بال400، وده خاص بالتيبلز والداتا، وده اللي احنا هنشتغل عليه كتير قوي دلوقتي. فالكلام ده مفهوم؟ مفهوم. من باب برضو مفهوم. العلم بالشيء، الأزمي مش مسلسل بالترتيب. يعني مش هتلاقي الفقرة 400 لازم اللي بعدها 401 402 402 طب 403 طب 411. عايزين حاجات تانية، عايزين حاجات تانية. ده شكله مرتب. طيب هاتنا هنا. ممكن الاندكس يبقى واضح معاك اكتر يا هندسه. هتلاقيها في الكونتاكت يا هندسة، هتلاقيها في انا اهو انا الكونتاكت جبت لكم فوق. اهو. هنا هتلاقي كيو دبليو 212 بعدها كيو دبليو 214. طب فين كيو دبليو 213؟ مفيش حاجه اسمها كيو دبليو 213. فما تستناش وانت بتفتح الازمي ان انت تلاقي التسلسل ده ماشي بالترتيب. يعني ممكن تلاقي فقره بعد ال 214 تلاقي كيو دبليو 250، تقول ايه ده في 50 فقره؟ لا، هو مفيش 50 فقره ولا حاجه، هو الترتيب بتاعه كده. تمام. فدي نقطه برضو مهمه وانتوا بتذاكروا لازم تخلوا بالكم منها. النقطه الثالثه ان الازمه ما بتذاكرش زي المذاكره بتاعت الثانويه العامه. همسك دلوقتي الصفحه دي هذاكرها من اولها لاخرها. ليه؟ لان زي ما انت شايف كده احنا واقفين في الصفحه في كام علامه زرقاء؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 علامات زرق. كل علامه من دي بترجعك لفقره تانية. فان شاء الله انت هتقعد في الصفحه دي يوم او يومين قبل ما تفهمها، لان كل صفحه هتوديك على صفحه تانية. الصفحه التانية هتوديك على صفحه تالتة، التالتة هتوديك على رابعة، وانت في الرابعة هتنسى اصلا انت كنت جاي هنا تعمل ايه. هتقف فعلا قدام التيبل مش هتبقى فاكر انت كنت داخل تدور على ايه، وهتطلع تاني هتقفله مش هتفتحه تاني الكود ده. فالطريقة الصح ليه زي ما احنا هنبدأ كده ان شاء الله مع بعض. دي كده كانت جولة عامة في الأزمي، يعني مش هيتشرح بالتفاصيل لأن ده ممكن نقعد فيه أيام، بس بشكل عام ده الأزمة. أحسن طريقة وأنسب طريقة وأسرع طريقة عشان تراجع WBS أو تعمل WBS هي دي. أعمل إيه؟ عندي كيو دبليو 253 ده يتحفظ صم، ده المدخل بتاعي، ده المفتاح اللي هفتح بيه. عندي البروسيجر اللي احنا من أول المحاضرة اتفقنا عليها إن احنا هنشتغل سيماو. خلاص أنا معايا البي كيو آر بتقول إن هو شغال سيماو،
هاجي انا كاتب في السيرش كيو دبليو 253، طلع لي التيبل اللي قدامي ده. انا مش عايز اتعب دماغي، انا يهمني ايه الاسينشال فاريبل. ادي 1 2 3 4 دول اللي فيهم الرينج. الراجل بتاع الدبليو بي اس بياخد كل حاجه كوبي بيست الا الرينج. الرينج ده موجود فين؟ في التخانات. خلاص انا هشوف انا شغال على تخانه كام وهحط لها الرينج بتاعها. هشوف انا شغال على بي نمبر كام وهحط له البي نمبر بتاعه. الاف نمبر كام والاي نمبر كام. خلصنا الموضوع. والتي ديبوزيت والله، ولو لو في معالجه حراريه ماشي، مفيش ماشي. في بري هيت لو قلت عن 55 برضه هكتبها. انما ال 90% الدبليو بي اس بيتراجع فيها ايه؟ تخانه، اف نمبر، بي نمبر، تي ديبوزيت. الموضوع ابسط من البساطه. طب ليه احنا معقدينه على نفسنا؟ معرفش. نبدا مع بعض دلوقتي في التيبل ده. اتفقنا بقى انا هعمل نفسي مش شايف اي حاجه غير اي حاجه معمول عليها اكس في الصف بتاع الاسينشال فاريبل. ده اللي يهمني الاول. وهبدا باول حاجه. اول اكس قابلتني كانت فين؟ كانت عند التي كواليفايد. هي التي دي كابيتال ولا سمول يا جماعه؟ حد يرد عليا كده.